كسره ورعشه وقلبك. الزوج على 15,000. هاي شذاري، هذني تلقوهن يم مرتضى. الزوج على 15,000، شذاري رعاشات. وين احنا مرتضى؟ بالكسرة، سوق الكسرة. لا تنسونا بال like والاشتراك، ربي يحفظ الجميع. حبيبي الغالي. دنتك على 10. منورين شباب. تك على 10 ذني. لا تك على 10. اي تك على 10 ذني. اي تك على 10. تور شادات ذني، بيعه وحده، زوج على 10,000. تور شادات، بيعه وحده، زوج على 10,000. هذني يسموهن مصيوبات وطايبات. العدد 128، بيعه وحده، الزوج على 25,000. طيور حلوات مثل ما تشاهدون. 29 فحل ذني، وهذني 14 طيره. عيني بيعه وحده على ايش قد؟ الزوج على 20,000. بيهم مجال؟ على المطيار وعلى الفك. الزوج على 20,000 وبيهم مجال. ذني 14 طيره، وذني 29 فحل، حتى حفاي بيهن. محل ابو سجاد. الزوج على ايش قد ذني؟ ذني على 15 للطيبين. الزوج على 15. دايات ذني؟ ذني مطيار. مال مطيار. الزوج على 15,000. وبيه مجال للطيبين. وين موجودات ذني؟ بالاعظميه سوق الكسرة. اي يمني يا طيب؟ يم الشمعة واخويا ابو جاسم ونعيما يا غالي. نعم الله عليك. الزوج على 15,000 وبيهم مجال. وبيهم مجال للطيبين. عيني وهذني؟ هذني همين على 20 ذني. اي زوج على 20؟ اي زوج على 20. وهذني الحمر على 10. هذني اي زوج على 20. والحمر على 10 الزوج؟ الحمر على 10 الزوج. الحمر الزوج على 10,000. ربي يحفظك حبيبي. جزاك الله خير اخوي ابو جاسم الورده. لا ينسون ال like والمشاركة بالقناة مال محمد TV. ايش طالع اليوم عمي؟ انت العلم. منور يا غالي. عم ابو حنين الغالي، الحمد لله على سلامتك. الله والديك. شلونك؟ شلون صحتك؟ مرتاح ان شاء الله؟ اشكرك. ما بي غير العافية. عيني هاي على ايش قد هاي؟ هذني على 5 تور. تك الزوج؟ زوج ب5. زوج ب5، ربي يرزقك. رحم الله والديك. هذني الزوج ب5. أيوة. هذني الحمر؟ هذني الزوج ب6. الحمر الزوج ب6. وهذني فرخات الزوج ب8. فرخات الزوج ب8. اي. وهذني الزوج عمات ب4 تور واشكال. تكبلتين؟ اي. وهذني شوامل عندي زوج ب20. شوامل الزوج ب20. اي شوامل بس حلوات. الزوج 20,000. شوامل بسود ذني. حلوات مال الاول مال السبعينات اصليات. واهم شيء الحج الغالي ابو حنين. ان شاء الله ما بي غير العافية. ورده ابو جاسم. الزوج على 12,000 ذني. تور رمانيات ورصاصيات. الزوج على 12,000. انا بخدمتك عمو، تؤمر امر. والحج الطيب سوق الكسرة ربي يحفظه، عنده ذني الارافل. الزوج على 10 عندك ذني الارافل، الزوج على 10,000. هذني طواير وفحيل، هذني العدد 20 طواير وفحيل. دايات هذني ارافل دايات. الزوج على ايش قد ذني؟ 25. الزوج على 25,000. طيره وفحل، طيره وفحل. صفر حلوات. والحج الطيب موجود بسوق الكسرة، الخانة مالته موجودة مقابل محل ابو صفاء، تعالوا له ما يقصر وياكم. حاضرين وبالخدمه. دماك شربيليات ذني، زوجهن 75,000. دمكه شربيلي هذني ب 75,000. طيور حلوات. ضمان البيض والشد. ربي يرزقك حبيبي. جميع. صور ابو صفاء صور. عيني هاي التك على ايش قد الفوق؟ على 8 وعلى 10 قتل بيهن. الزوج لو التك؟ لا الزوج. اكو الزوج ب8 واكو الزوج ب10، يعني يطلع التك على 4 والتك على 5، واللي يجي من طرفي ما يقصر وياه. هذني زواجل كينيات وحماميات وسود وبيض، خدمة الطيبين. عيني عم ابو صفاء، هاي شنو ذني؟ سطح ذني البيض؟ سطحين، هذا سطح وهذا سطح. يعني وصلة واحدة. ربي يرزقك. على ايش قد؟ هذا على 8. بيعة واحدة؟ بيعة واحدة. بيعة واحدة، الزوج على 8000، وإذا تلقيط؟ على 10. إذا تلقيط الزوج على 10، وإذا بيعة واحدة الزوج على 8000. وبيهم مجال. وبيهم مجال، بيهم مجال. خدمة الطيبين. محل الحج الطيب ابو صفاء. هذني كلهن طواير فحل؟ كلهن طواير فحل. ذني هم ولايفهن ذني؟ اي هذني ولايفهن مسويهن سطحين. العدد الكلي 76، كلهن طواير فحل. زواج البيض حلوات مثل ما تشاهدون. حتى بيضاتك وبيهن اخواننا الاعزاء. طيور حلوات مثل ما تشاهدون. هاي الزواجل، بالاضافة هنا اللي يريد تك طيره فحل ذني موجودات، بيهن چينيات وحماميات، بيض وسود وزاز، وزواج العسليات وزواج الحمر، شو تريدون موجود، شو تريدون موجود. بالاضافة عنده هنا بالخانات عندهن بيض وعندهن افراخ. بيض ذني هنا وفرخاتهن، هذني ب20,000 هن وفرخاتهن، شواني هن وفرخاتهن، ذني ب20,000. هذا فحل بخاري ويا بناته. بيض ذني؟ هذني ب 18 اريد، وفي المجال 15 قفلهن. قفلهن 15، عارضهن ب 18، فحل بخاري ويا بناته 2. هذني طيره وفحل ماشيات مبيضات. هاي مبيضات اول بيضة. بيض ذني عمو؟ ها اني ب 20 ابو. هذني ب 20,000. هذني ب 20,000. هذني زازات مبيضات مثل ما تشاهدون. بيض ذني حبيب؟ هذني ايضا ب 20,000. ذني اجنبيات هم ب 20. زواج الاجنبيات ذني ب 20,000. زواج الاجنبيات ذني ب 20,000. هذني زازات ب 20,000. هذني ايضا ب 20,000. زواج الزاز طيره وفحل. هذني شلون سعرهن؟ هم ب 20,000. هذني ب 20,000 زواج السود. هذني زوجهن 20,000. زواج السود طيره وفحل. هذني طيره وفحل ماشيات حماميات ذني يسموهن ب 20. هذني ب 20,000. هذا يسموه ماشي حمامي، وهذني ماشي چيني. ماشيات ذني چينيات، وذني ماشيات حماميات. اي زوج يعجبكم على 20,000. هذني حماميات مراقيم يسموهن. هذني يسموهن مراقيم. بيت زوجهن ذني؟ ذني ب 25. هذني ب 25,000 مبيضات. طيره وفحل مراقيم. زواج الكارين انجليزيات ذني مبيضات مثل ما تشاهدون. زواج الكارين انجليزيات بيض. بيض ذني؟ ذني ب 40,000. هذني ب 40,000. طيره وفحل ذني ب 40,000 وبهم مجال. زواج الكارين انجليزيات مبيضات. وهذني خواتهن ايضا ب 40,000. ايضا طيره وفحل ذني خواتهن ب 40,000. حمام جميل جدا محل الحج الطيب ابو صفاء سوق الكسرة. تعالوا له ما يقصر وياكم. ارجو المعذره ما يقبل يخلي رقم تليفونه. وهذا الحج الطيب ابو صفاء وعنده انواع الحمام. على راسي عمي. خدمتك على ابوك. مختص بالحمام الزاجل، شو تريدون حمام زاجل، ايش يعجبكم موجود. كله موجود. تريدون مفرد يعني تك طيره تك فحل، تريدون مزاويج، تريدون جواهن بيض، تريدون جواهن افراخ، موجودة. حتى ما تتعبون تعالوا للحج الطيب ابو صفاء ما يقصر وياكم. تحياتنا لك عمو، ربي يرزقك. اشكركم عيني، اشكركم، اللهم ربي يحفظكم. زوج على 10,000. تعال هنا خذهن وصورك. زوج على 10,000 ذني المساكي. واير يعني تكوك تك ب5. ذني الرمانيات البيتنجانيات رعاشات، الزوج على 30,000. الزوج على 30,000. طيور حلوات مثل ما تشاهدون. هذني ب 300,000. علايج شراويل تحاجيل. حلال اخواننا الطيبين ربي يحفظهم. الله يحفظك. على راسي. هذني ب 300,000. تك ب 5,000. ذني ثلاثة ب 15,000. تور شذريات امهات عيون السود. رخوته بيض ذني مقلوبات، ذني يسموهن رخوته بيض مقلوبات. الزوج على 25,000. بيعة وحدة، بيعة وحدة. الزوج على 7,000. تور صغار هذني، بيعة وحدة. الزوج على 7,000. ايش قد العدد؟ 22 يعني 11 زوج. العدد 22. ان شاء الله بالسعر تتمناه اخوي. الزوج على 25,000. كمرليات صغار. الزوج على 25,000. طيرة وفحل شوامل وياهن بناتهن. هذني طيرة وفحل شوامل وياهن بناتهن ب 50,000. طيرة وفحل وياهن بناتهن. هذني الزوج على 7,000. هذني الزوج على 7,000. الزوج على 30,000. ذني قرافل كحالي. مو قرافل كحالي يابا، كحالي ارجو المعذره. على راسي حبيبي الغالي، شرف بيك عمو. هذني كحالي الزوج على 30,000. سوريات ذني اصلهن؟ عراقيات؟ عراقيات ذني كحالي الزوج على 30,000. والشوامل ذني؟ الشوامل ب 25. الشوامل السود ب 25 والكحالي الزوج على 30. واسال الله ان يرزقك. زوج على 15,000 ذني. زوج على 15,000. تور حلوات مثل ما تشاهدون. تور الزوج على 15,000. وذني زوج هنا 12,000 وبيهم مجال للزبيريات. تور الزوج على 15,000 وبيهم مجال، والزبيريات زوج هنا 12,000. سطح سلافر ذني زوج على 15,000. سلافر حمر زوج على 15,000. طيور حلوات مثل ما تشاهدون. محل اخونا الطيب كرار التميمي ربي يحفظه، سوق الكسرة. ايش قد عددهن ذني حبيبي؟ 47. العدد 47 ينحسبن 46. فحل طيارة زايدة بيهن شاد زايد، بيهن مخلف زايد. ربي يرزقك حبيب قلبي. هذني وذني ولايفهن بيعه وحده، الزوج على 7000. طواير. بيعه وحده، الزوج على 7000. تور التك ب4، الزوج ب8 فقط فحيل، والارفلي باسود وحده ب15. تور التك ب4، الزوج ب8، والارفلي باسود ب15,000. تور هنديات ذني، هذني وذني ولايفهن، بيعه وحده، الزوج على 18,000. ايش قد عددهن؟ العدد 34. طواير فحيل كلها مخرجات ومخرجات، الزوج على 18,000. قراف البسود الزوج على 25,000. هذني وذني ولايفين، الزوج على 25,000. الزوج على 14,000. هاي الأرافل بيعة وحدة، أرافل بيض، الزوج على 14,000. بيعة وحدة، الزوج على 14,000. أرافل بأصفر وأرافل بأحمر ذني ولايف طواير وفحيل، بيعة وحدة، الزوج على 18,000. بيعة وحدة ذني، الزوج على 18,000. أرافل بأصفر وأرافل بأحمر. الزوج على 15,000 ذني، مساكي وزناقي، الزوج على 15,000. الزوج على 15,000 ذني. زواج للصفر، الزوج على 15,000. هذني زواج الصفر، الزوج على 15,000. وهذني الزواج الحمر، الزوج على 12,000. هذني وذني ولايفهن، الزوج على 12,000. شلونك عم ابو علي؟ شلون صحتك؟ يابا اللي يريد حلقات، شقافه، شبك، دنابيس، المستلزمات هاي مال الحمام، يجي يم الحج الطيب ابو علي، السلام ورحمة الله. جميع ايام الاسبوع بسوق الكسرة، ويوم الجمعة تلقوه يم جامع الخلفاء بسوق الغزيل. وانا بخدمتك عم ابو علي. هاي شلون سعرها؟ هاي حلقات موجودة عادي، حلقات مال حمر. اي مال شو اسمه مال سور. اي هذا حلقات الكبار مال حمر. هاي مال حمر. هذا مال تور. هاي مال تور، اصغر تصير شوية منها. الوان هواي حلوة. الوان كلها حلوة. مال الحمر ببيش؟ هاي مال زواجل. هاي بيش مال الحمر؟ هذا موجود 2.5. هذا ب2.5، وهاي مال التور هم ب2.5، وهاي مال الزواجل هذا ب5. 2022؟ هذا ب 20 و2022. السنة 2022 بالعدد 20 حلقة. ربي يرزقك يا غالي. هاي مال حمام زينة هذا؟ هذا مال حمام زينة ب 100 حلقة هاي على ما اعتقد. 100 موجودة. وهاي حلقة حجولة هاي يسموهن. الوحدة على ربع، هاي حجولة مال حمام زينة. وهاي ايضا حلقات هنا. حلقات مفرد. حلقات مفرد. ربي يرزقك عمي ابو علي. بالاضافة للدنابيس هاي يشكلون بها الطير. صفارات، سرنجات مال الزاق، المقاص هذا الاصلي، وهذا ان انا ما اشجع عليهن المصايد، بيض صناعي للطيور. ربي يرزقك عمي على راسي يا طيب، ممنون منك عم ابو علي. زوج على 40,000 ذني. ورده وفتوله وكعكوله ذني لرافج، زوج على 40,000. أرافل بأسود وأرافل بلجيكيات، أي زوج يعجبكم على 40,000. زوج على 40,000 ذني.